اتكلمنا في حلقات كتير جدا عن طريقة كتابة المقالات بالذكاء الاصطناعي، وشفنا قنوات كتيرة جدا بتتكلم عن الموضوع ده. في حلقة النهاردة ان شاء الله هنتعلم سوا ازاي نقدر نربح من كتابة المقالات بالذكاء الاصطناعي. اهلا بكم متابعينا مع تيجو. الانترنت مليان بالفرص للربح من كتابة المقالات، ومن ضمن الطرق دي وهي المواقع الخدمية. ايه هي المواقع الخدمية؟ المواقع الخدمية دي بتكون عبارة عن موقع في ناس بتطلب فيه خدمات وناس بتعرض خدمات. الموقع ده وظيفته ان هو يوصلكم ببعض. انت كمنشئ محتوى بتقدم خدمة كتابة المقالات، وفي نفس الوقت في اشخاص بتدور على مدونين يقدروا يكتبوا لهم المقالات اللي هم عايزينها. تعالوا نشوف مثلا مع بعض هنا الموقع ده. بعد ما تعمل حساب عليه تيجي مثلا تدخل على تصفح المشاريع، هتيجي تلاقي ناس كتير هنا طالبه خدمات، وهنا على اليمين بيقسمها لنا لمجموعات. احنا بالنسبه لنا كمدونين هندور على خدمه التدوين، فهنيجي هنا مثلا نعلم على كتابه وتحرير وترجمه ولغات، نعلم عليها كده عشان يصفر لنا النتائج دي كلها ويجيب لنا الاشخاص اللي طالبين مدونين. هنيجي ننزل كده مثلا اهو، هتلاقي في واحد عايز كتابه مقالات في مجال الاقتصاد والاعمال. هنيجي ندخل عليه مثلا نشوف الراجل ده عايز ايه. الراجل ده عايز ايه؟ عايز 6 مقالات باللغه العربيه، عدد كلمات كل مقال من 2000 ل 2500 كلمة، مع مراعاة السرد القصصي وربط الأحداث ببعضها، وإضافة مراجع موثوقة وواضحة. المواضيع المطلوبة هي اقتصاد اليابان، واقتصاد السويد، ومزارع الأبقار، وقصة لعبة دوبلكس، وبزنس شركات متاجر. وحاطط لنا هنا الميزانية من $100 ل $250، ومتوسط العروض $220، ومحتاج مدة التنفيذ خلال 10 أيام. يعني هو عايز مننا 6 مقالات يخلصوا خلال 10 أيام، وحاطط الأسعار ما بين $100 ل $250. طيب الطبيعي حضرتك علشان تكتب المقالات دي بشكل طبيعي، تعالى مثلا نشوف مثلا موضوع اقتصاد اليابان. عشان تكتب حاجة عن موضوع اقتصاد اليابان ده محتاج منك انك تعمل بحث كبير جدا عن اقتصاد اليابان، وتبدأ تدور في المواقع الموثوقة وتحاول تجيب معلومات موثوقة، وتبدأ تلم الداتا بتاعتك اللي انت هتشتغل عليها. وبعد ما تلم الداتا تبدأ تنظم الشغل بتاعك، وتشوف هتعمل عناوين رئيسية ايه وعناوين فرعية ايه والفقرات هتكون ايه. وبعد ما تخلص الكلام ده كله تبدأ تجهز الصور، وبعدين تبدأ انك انت تكتب المقال. وهو طالب منك هنا ايه؟ من 2000 ل 2500 كلمة. يعني هتقعد تكتب من 2000 ل 2500 كلمة في المقال الواحد. فشوف علشان انت تكتب مقال واحد من دول، شوف هياخد منك تعب ومجهود ووقت قد ايه. علشان كده ادوات الذكاء الاصطناعي سهلت علينا بنسبة 90% من مجهود في البحث والتعب والتفكير، وانك تدور على مصادر موثوقه. وفرت علينا كل الكلام ده. فتعالوا مع بعض نشتغل بشكل عملي ونشوف هنعمل ال6 مقالات دول في وقت قد ايه. هشتغل على اداه سيو رايتنج. طبعا الاداه دي انا كنت شرحتها في حلقات كتير قبل كده، لو انت حابب انك تتفرج عليها هسيب لك الروابط بتاعتها في صندوق الوصف تحت. المره دي هدخل هنا علشان هنكتب اكتر من مقال في وقت واحد. هنفتح كده، هنبدا نختار من هنا اللغه العربيه عشان المقالات بتاعتنا عايزينها بالعربي. هنيجي هنا على اول مقال. اول مقال عايزه معانا ايه؟ اقتصاد اليابان. هناخده كده نسخ، وهاجي هضيفه له هنا، وهعمل واحده كمان، واجي اختار المقال اللي بعده قصه شركه جي ام، خدها نسخ واحطها له هنا لصق. ناخد الموضوع اللي بعده اقتصاد السويد، اضيفه له هنا، ونفتح واحده كمان، اخد له كل دي بتاعت مزارع الابقار كده، اخدها مع بعض، هقول له لصق. نفتح واحده كمان قصه لعبه دوبلكس، وهضيفها له هنا، نفتح واحدة كمان. وده كده آخر مقال معانا. ادي ال6 مقالات اللي الراجل عايزنا نتكلم عنهم. هاجي من هنا هقول له اكتب لي عناوين للمقالات دي. هيبدأ الذكاء الاصطناعي يكتب لي عناوين مناسبة لكل موضوع زي ما انتم شايفين. طيب هاجي من هنا كمان اقول له اكتب لي الكلمات المفتاحية المتناسبة مع مواضيع ال6 مقالات. هيبدأ برضو الذكاء الاصطناعي يختار لي الكلمات المفتاحية المناسبة لكل مقالة من دول، او زي ما احنا شايفين كده معانا ال6 مواضيع انكتب ليهم 6 عناوين، وتحط كمان الكلمات المفتاحية. ننزل بقى تحت هنا نكمل بقية الاعدادات. الراجل هنا قال لنا عايز المقال من 2000 ل 2500 كلمة. حجم المقال الميديم
بيتعامل من 2400 ل 3600 كلمه، فاحنا هنسيبها ميديم زي ما هي لانها متناسبه مع الشروط اللي الراجل حاططها لنا. وهاجي من هنا مثلا اختار بروفيشنال، النغمه الكتابيه تكون احترافيه، وهسيب الباقي زي ما هو. انزل تحت كده، هاجي هنا اقول له ضيف لي صور للمقال. بالنسبه للصور اقول له يس، وهقول له في كل مقال ضيف لي مثلا صورتين 2. وعايز الستايل بتاع الصور يا سيدي عايزه سينمائي، واسيب المقاسات زي ما هي. يعني شوف حتى الاداه هتوفر لينا صور حصريه هيعملها لنا بالذكاء الاصطناعي خاصه بالموضوع. تعالوا نكمل بقيه الخطوات. هنا بالنسبه لمقدمه المقال هقول له خليها لي مقدمه تساؤليه، وهسيب كل ده يس زي ما هو. ومن هنا هقول له ضيف لي روابط خارجية عشان نوثق بيها المقال، وهنا عدد الروابط هخليها من 1 ل 2، وهنا اختار بالتساوي بين الفقرات. انزل النقطة اللي بعديها، هنا الاتصال بالويب طبعا هنقول له نعم عشان احنا عايزين احدث المعلومات الموجودة عن مواضيع المقالات اللي احنا بنكتبها. وهنا روابط المصدر هقول له يس. وبكده هنكون انتهينا من الاعدادات بتاعتنا. هطلع فوق بقى واقول له ابدأ في كتابة المقالات، هقول له رن ونقول له كونتينيو، ونبدأ نشوف هيكتب لنا المقالات بشكل عامل ازاي. زي ما احنا شايفين كتب لنا ال6 مقالات في اقل من 3 دقايق. طيب تعالوا مع بعض كده نشوف شكل المقال من جوه. تعالوا نشوف مثلا مقالة اقتصاد اليابان. اقرا المقال كده وشوف المقال شكله عامل ازاي. تخيل انت مقال واحد زي ده هتقعد وقت قد ايه علشان تجمع كل المعلومات دي وتبدأ انك تكتبها بالشكل ده. حتى شوف الصور، حاطط لك صور حصريه. على فكره الصور دي كلها معموله بالذكاء الاصطناعي. انزل كده شوف المقال، شوف انت هتاخد وقت قد ايه عشان تعمل مقال بالشكل ده. تعالوا نشوف المقال التاني كده نفس الموضوع. شوف حتى الصوره اللي ضايفها لك، يعني عامل لك صوره للشركه مكتوب عليها جي ام برضه، وعربيات من الستينيات دي ولا مش عارف من امتى. يعني عشان تعمل مقال زي ده يعني هيحتاج منك مجهود كبير جدا عشان تقدر تكتب مقالات بالشكل ده. تعالوا نشوف بتاعة مزارع الأبقار دي. يطلع لي بقى واحد في التعليقات من أصحاب التعليقات السلبية يقعد يقول لك ده مقال معمول بالذكاء الاصطناعي، ده ما بيظهرش على جوجل، ده ما بيتأرشفش، ده مش مقبول في أدسنس. رغم ان انا عندي في المدونة بتاعتي مقالات كتيرة جدا عاملها بالذكاء الاصطناعي وبتظهر عادي جدا في جوجل، وبيجي لي عليها زيارات وبيظهر عليها اعلانات ادسنس بدون اي مشاكل. هيجي يقول لي لو مدونة جديدة مش هتقبل في ادسنس. يا اخي بالله عليك ركز شوية. انا بديك معلومة مهمة جدا، بديك اداة بتوفر عليك 90% من التعب والمجهود في البحث. ال10% الباقيين دول بيعتمدوا عليك انت. ايه المشكلة لما تقرا المقال بتاعك وتبدأ تراجعه وتيجي في كل فقرة تشوف مثلا كلمة عايزة تتغير، تزود كلمة، تنقص كلمة، تحسن في المحتوى بتاعك. هيتحول المقال من مقال ذكاء اصطناعي لمقال بشري بنسبة 100%. يعني أداة زي دي كتبت لك 6 مقالات في اقل من 3 دقايق. شوف كان هياخدوا معاك وقت ومجهود قد ايه. لو هنيجي مثلا نحسبها نسبه وتناسب، عندنا هنا الاداه الاسعار بتاعتها ايه؟ ب $19 في الشهر. انت ب $19 هتربح كام؟ هتربح $100. يعني لو انت اتفقت مع العميل ده باقل سعر اللي هو $100، فانت عندك كده $19 هتربح منهم $100. وده ايه؟ مهمه واحده او عمليه واحده انت عملتها. لو استفدت من درس النهارده ما تنساش تضغط اعجاب بالفيديو تشجيعا منكم لينا. ولو كنت اول مره تدخل عندي اشترك بالقناه علشان تقدر تستقبل كل الحلقات اللي احنا بننزلها. اشوفكم الدرس يجي على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.